مرحبا يا جماعة، كيفكم؟ شو أخباركم؟ رجعت لكم بفيديو جديد، بس الفيديو اليوم فيكم تقولوا فيديو تسليكي. استنوا اركب السيارة عشان تسمعوني منيح. تمام يا جماعة، ليش فيديو تسليكي؟ فيديو تسليكي لأنه ما لقيت فكرة، ما لقيت شيء أعمله، تمام؟ فحصور لكم vlog صغير، شوي صغير، تمام؟ اليوم مثل ما كنتم شايفين شمس والجو حلو وجميل وشاعري، ف حننزل ونشوي جنب بيت رفيقي، تمام؟ فحصور لكم كل شيء، يعني حتنبسطوا، تمام؟ اشتركوا بالقناة وفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل فيديو جديد. نور، الو الو، الو. هلا بدي اطلع من السيارة، بدي اطلع بالسيارة، راكب بالسيارة، بدي اجيب الحمص واجي لعندك. يا بنتو يلا ليك طلعت، ها؟ ركبت غيار. ايه يلا ليكني جاي على الطريق. ماشي. تمام يا جماعة، مثل ما شفتوا نور اتصل فيني لانه شو قلت له جاي على الطريق، وانا لبين ما فتحت الكاميرا وجبت الاغراض وعملت القصة. هلا بدي اروح على المول جيب المسبحة. اذا بيسمحوا التصوير بالمول حصور. Yes، تابعوا، هذا vlog، هذا vlog اكل، رايحين نشوي، تمام؟ شو كنا عم نقول، اشتركوا وحطوا لنا like كبير على الفيديو، خلينا نوصل عدد لايكات كبير. اترككم مع مقطع صغير من اغنية هلوسات ونكمل ال vlog. هلوسات اخذتني لعالم تاني، لفتني برا الحجاب. هلوسات خلتني مريض نفسي عايش ضمن مأساة. الشمس سيئة يا جماعة. حاليا جبت المسبحة من جوا من المول، ما قدرت اتصور جوا، بعتذر منكم. وهلا رايحين مشان نشوف نور شو عم يساوي، صاحبي شو عم يساوي، يعني عم يشوي، ما عم يجهز، ما عم يجهز. يلا نشوف. طبعا هي بيته يا جماعة، هون هون بدنا نشوي نحن جنب البيت. فهلا راح انزل واطلع لعنده. ليش حطيت النظارات؟ لانه مثل ما شفتوا الشمس. شيل النظارات نطلع بنعمل له كبسة. بس شلون بدنا نشيل الاغراض ونعمل له كبسة؟ شلون؟ حاول شيل الاغراض وكمل تصوير. استنى. شلنا الاغراض، بدنا نطلع عنده. هذا ما بيحب قصص التصوير، فلا تستغربوا شو ما حكى. ماشي يلا شرف. ما في ضوء، في ضوء، ما في ضوء. بتعرفوا إذا ما بيكون بالبيت بدي ألعن تحت. نوريا. لا يا زلمة، هلا بناخذ copyright على الأغاني، اطفي. هلا بناخذ copyright على الأغاني، بناخذ copyright على الأغاني. استنى. شو هاد؟ لسه ما وصلنا دغري بدي يشغلنا. شوفوا بدنا نشغل فحم اهو. تمام حشغل. اطلع غسل واجي. ديروا بالكم على الكاميرا، حاتركها بالشارع حتنسرق. ها ديروا بالكم. غسل. ها؟ لا لا عم بقول جيب النار، جيب شو بدك تشغله؟ شو بدك تشغلها هيك؟ شو بدك تشغلها هاي؟ وينها؟ ها؟ تعرف شو هذا اسمه vlog المشاوي. ايه هذا هو اللي عم بيقول لي شغل الملقا. انا مو مبين، هو مبين. طلع شوف شوف الكاميرا احلى، خلتني امسكها وايدي فحم هيك. هلا شلون هلا بدك تطلعنا قدام المتابعين عم بشوي، انا عم زبط الفحم وحط الفحطات. احكوا لكم كلمة خلص روحوا هلا بس لحتى نبلش شوي برجع لكم. بتعرفوا شو نسيت اصوركم تتبيلة الشيف نور، هي شان هلا بخليه يعلمكم عليها. تمام شايفين هون في دجاج مكون من بهارات وبضية طماطم بندورة، وهو مدري عم يجيب ماجي مدري يلعن اي لا فحم عم يطقطق اقسم بالله ارتحت اقسم بالله ولي. تمام شوفوا اللمسات السحرية طبعا. شو مكونات الاكل عم منو؟ انت على الهواء مباشرة، خلي الناس تستفيد. انت اعطيني مكونات ما بعرف. طب اعطيني خذ. شو عم يصير؟ الفحم بطق الباب بسكر. شو شو هذا اللي عم ترشه ولا؟ فلفل وكاري وهيك فلفل كاري وهيك شغلات، اهم شيء هيك شغلات تحطوها وتكتروا منهم شوي لانه بيطيب الدجاج. تمام بس يا حاجة خلص بكفي. بتشوفوا الدجاج هذا وهو عم يعمل هيك ويستوي. يلا سلام. ما في ملعقة صغيرة. وي الملقط الصغير، أين أنت؟ أنت. ها هو الملقط. Bombastic. مثل ما شفتوا الدجاج على المنظر على النار، wow wow. برجع بقول لكم هذا فيديو كمشاهد حال تسليكي ك هيك يعني انه فيديو تمام، بس حلو. هلا بس حتى تشوفوا هذا الاكل، شايفينه ذاك فوق وينه؟ ليكو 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 شايفينه؟ فنان بالتتبيله، بيعرض بحطه. هلا بس ينزل خليه العمر. ها تعال ليه؟ نور يا زلمة على طول هذا هيك بيهرب، بيهرب من الاضواء، لا يحب الشهرة. والله انت اذا بتطلع على ال social media بتتشير كثير نور، ليش مخبي؟ ليش مخبي مواهبك؟ ليش مخبي مواهبك؟ اذا بتطلع انت على ال social بس كنت اذا بتطلع هو هو فيك فكرنا جاي بسكوت طلع. لا هلا انت اذا بتطلع على ال social media مواهبك كثير قوية، تمام؟ قوي يا زلمة. يعني شوفوا اني انا اشتغلت شيء يعني. شوفوا شوفوا تسليكنا هو ابداعكم عورة ناجي القاق. الريبال الريبال المشاوي. قد ايه سندويشة معلم؟ ما كانوا ينادوا على المشاوي عندنا، بس هيك لما تلاقي بصة مشاوي توقف تاكل. ما ناوي خلص يضلوا مخبي مواهبه، ما ناوي يحكي ولا كلمة. ما حابب الشهرة، على طول بيتخبى من الاضواء. تعرف انا بيجيني مشاهدات شي 600 700 الف مشاهد، عرفت؟ فمنصة هلا تختم رؤى تلحس انفي يا زلمة. فبتعرف انت هدول 600,000 مشاهد اذا بيشوفوك بصيروا يطلبوا منك تشوي معهم وانت ما خرج، عرفت كيف؟ لانه بتتعب. فلهذا السبب بده يضل مخبي مواهبه. Peace. حاليا نور عم يكمل شوي تحت، وانا بدي اساوي رؤوس الاراجيل. رؤوس الاراجيل، بتعرفوا انه بعدين اكلة الاراجيل بدها.